صار على حبيبي يا جماعة. اليوم يا جماعة الخير جايب لكم الرجل السمكة. هيدا الانسان بس شغلته يفتح live ويقعد بقلب الدوش ويقعد يقول انا سمكة انا سمكة. ومش بس هيك، كمان جايب لكم شوية مقاطع من اغاني كلماتها عميقة جدا. فلذلك يا حلوين خلينا نبتدي بالصلاة حبيب، وبسم الله نبدا. سمكة، أنا سمكة، أنا سمكة، أنا سمكة. لك لا يا ابن الحلال، ليه هيك عم تحكي عن حالك؟ انت رجال، انت انسان مثلنا مثلك. أنا سمكة، أنا سمكة، أنا سمكة، أنا سمكة، أنا سمكة، أنا سمكة، أنا سمكة. طب يعني انا ما عم بفهم، هو في حدا معاقبك وقايل لك انك انت لازم تقعد بقلب الدوش وبقلب الحمام تقعد تبكي وتقول انا سمكة انا سمكة؟ أنا سمكة العالم، أنا سمكة العالم، أنا سمكة العالم، أنا سمكة العالم، أنا سمكة العالم. انت سمكة العالم؟ كيف سمكة العالم؟ كل هيدا يلي انت عم تعمله بس كرمال يجيك هدايا على ال live؟ يعني يا جماعة الخير نحن وصلنا لمرحلة انه العالم من كتر الشحادة عم تفتح live وعم تعمل اشياء خارجة عن المألوف وغريبة عجيبة، من بيناتها هيدا الانسان السمكة كل وقته بيفتح live بيطلع بيقول للعالم انا سمكة انا سمكة، ومثل ما انتم شايفين والعالم للاسف عم بتشجعه وعم بتزت له كم هائل من الهدايا على التيك توك بس بسبب يلي هو عم بيعمله. لا وهو مصمم انه يكفي يلي عم بيعمله. من النهاردة مفيش أحباب، مفيش أصحاب، من النهاردة حب مفيش. من النهارده انا بدي بيع التليفون وبدي بيع اي شيء بيوصلني للتيك توك على هيدي الفيديو هيدي اللي عم تطلع قدامي. لا وقال قرفانه هي وعم بتصور كمان. والرب يبارك الجميع. انا ماني فهمان، هن استبدلوا عمو جوزيف وعملوا له ban ل account ه واستبدلوه بهيدا الانسان. والله شكله يا عزيزي المتابع مرض عمو جوزيف بلش ينتشر. صرنا نخربط بين الزلم والبنات، صرنا نخربط بين الزلم والبنات، صارت تعجب الهيبة حتى الجيلة. بسم الله الرحمن الرحيم. شو صار ليك؟ انت كنت عم بتغني مزبوط. شفت يا عزيزي المتابع اخر التعاطي زوم الكلسات شو بيعمل؟ ليش تدفوا من البرد ليه؟ هي طريقة واحدة بس تسوونها، ولا تدفون ولا تسوون شيء. ايش تسوي؟ تجيك حرارة في اذنك ويختفي عنك البرد نهائيا. لا هو لنكون واضحين بالحركة اللي انت عم بتعلمينا اياها انا بستعملها اولا لما يكون معي امساك بالحمام. شغلة تانية والاهم انه اذا انا بدي اطبق الحركة اللي انت عم بتقولي هيجيني ضغط بزلاعيم وتتخزق كل احبالي الصوتية. جوزي زعلان، جوزي جوعان، جوزي راح على الشغل، جوزي موجوع، جوزي حابة أقدم له هدية، جوزي دكتور فود. اقسم بالله انه نحن عارفانين انه انت تجوزت الدكتور فود. يا جماعة الخير صارت مؤخرا العالم بس عم تستلم شروق ودكتور فود على كل شيء هن عم بيعملوه على التيك توك. لا وصار في ناس عم بتقلدهم وتتمسخر عليهم كمان وهن مبسوطين، وكله هيدا بس كرمال ال views وهدايا ال live على التيك توك. واحد عكسريم الله يسعدك. ايش؟ عكسريم عكسريم، انت ما تعرف الملعومة هذه؟ ان العكسريم يعني نشتري عكسريم وزي كذا. okay انجليزي، تبغى تعرف انجليزي؟ هذا بس ايش عكسريم عكسريم. ايس كريم؟ ايوه عكسريم. الله يعني. طيب. انت ما جبتها. مش لتكون انت اصلا بتعرفي تحكي انجليزي قبل. اول شيء اسمه ايس كريم مش اكسريم، شغله ثانية معلومة مش ملعومة، انت خربتي ام كل اللغات. اغا انت عم بتغني لبيبي ولا عم بتغني لمعازيم بحفلة؟ يا زلمة بتحس انه هي عم ترجع لحتى ترجع دغري تهاجم هدف مباشر. ليه عم ترجعي لورا عم تعرفشي على العالم؟ ما هو من الطبيعي انه تكون خربانة، انت حتى الغنية منك حافظتيها ويا ريتك عم تعرفي تغنيها كمان. شفتوا لما قلت انه انا بدي بيع التليفون انه كان معي حق؟ هو انا لازم بيع التليفون وبيع الكمبيوتر وبيع ام الدنيا كلها وروح وخلص سافر عيش بالمريخ، ضروري. انا راح اموت تدري؟ ليش؟ انا راح اموت هسه تدري؟ لا. راح اموت. لا حمودي اقعد من الموت حمودي، اقعد حمودي. اقعد. لا لا ما ميت اني. لا شنو؟ هاي كاميرا خفية. صدق؟ هذا مقلب، مقلب. خوفتني حمودي. ليش؟ عبالي حتموت. لا ما متيت، هذا مقلب، مقلب حبيبي. حياتي. لا لا مقلب، لا تخاف. للصراحة أكثر شيء بخوف إنه هذا الموضوع طلع مقلب ما طلع جد، ويا ريته طلع جد ما طلع مقلب. إزالة البيوت بدون ما تتأثر، والله تنكولوجيا يا جماعة، والله. شوفوا شوفوا التنكولوجيا، شوف شوف التنكولوجيا، شوف شوف تنكولوجيا ولا مو تنكولوجيا؟ والله تنكولوجيا، والله تنكولوجيا يا جماعة. يعني أنت مصممة وعم تحلفي إنه تنكولوجيا، أول شيء اسمها تكنولوجيا، شغلة تانية مين قال لك إنه هيدي تنكولوجيا جديدة وهيدي بتنقل البيوت بدون ما تتخرب؟ بس فهميني مين اللي خبرك؟ حلمي انك تردي علي، والله بحبك كتير يومي. شو هالحلم المعفن هيدا؟ اذا رديت عليكي شو حيجيكي؟ يعني شو حيجيكي؟ حيزيد حسابك بالبنك؟ شو حيفيدك؟ حتتطوري؟ شو حيفيدك ردي؟ خلي امنياتك تكون عالية، يكون عندك شركة، يكون عندك طيارة، يكون عندك سيارة، يكون عندك بيت، تتجوزي، تعملي عيلة. حلمي انه انا رد عليك مثلي مثلك، شو الفرق بيني وبينك اذا رديت عليك؟ شوفي، هو بغض النظر انت معك حق انه اذا انت رديت علي رح يجيها، بس يعني على القليلة احترمي حلمها للمخلوق انه هي من احدى متابعينك وبتحبك وكان حلم انك تردي عليها، ويا ريتك للصراحه ما رديتي عليها لانه رد جري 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 جري. كلمات عميقة يا عزيزي المتابع، كلمات لازم تكتبوها هيدي الكلمات وتحفظوها لأنه هيدي كلمات عميقة جدا، غنية مؤثرة وبتعبر عن واقعنا الخفوشنكوكاري. أول مرة أعرف الملعومة هذه، إن البحر هو اللي يجينا مو إحنا اللي نجينا، شوفوا البحر يا عيال، شوف شوف الأمواج، شوفوا البحر، شوفوا البحر يا عيال، شوفوا بحر، بحرنا حقنا، حقنا يا عيال، حقنا. والله أنا كان نفسي للصراحة أنت واقفة عم بتصوري تمرقش السيارة وتشتي عليك من البحر بحر كل حتى اللي تظبط لك الملعومة اللي أنت عم بتقوليها. اللي عنده استضاقة اليوم تطلع الاستضاقة، جنرال يطلع الاستضاقة، شهر عكسريمي، وطاقاتك السلبية تطلع اليوم وترتفع الطاقات الإيجابية. هذه آخر ملعومة عندي، بعد في غيرها. هلا نحن خلصنا من سبرمدم، طلعنا جنرالي هو January. الله لا يعطيك عافية على هالملعومة اللي عم المعلومة اللي انت عم بتقوليها يا مخلوقة. انت لخبطتيني ولخبطتي ام الكوكب كله بهاللغة اللي انت عم تحكيها. بسم الله الرحمن الرحيم، ولك انت بتحبي Big Boy ولا انت بتحبي واحد من قوم معاد؟ ده انت لبينا ما توصلوا تتفاهموا معه بدك سكتريك لحتى يعليكي لفوق. انت تقريبا بتتفقي مع النص التحتاني مش مع النص الفوقاني، هيدا شيء مؤكد، لانه انت لما عم تقدر عم تعطي له فخده بس. وبس يا حلوين، هيدا هو كان فيديو تاعنا اليوم، بتمنى يكون عجبكم الفيديو وتكتبوا لي تحت بالكومنتات شايكم هيدي الفيديوهات يلي كرمالها عم تتطور عم بتصير احلى واحلى طبعا يعني. واذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تطقوني منكم هيك like حلو منكم، حلو منكم انتم كمان يا حلوين، لانه كمان صاير دعم كثير عم بيصير بالنازل. وما تنسوا كمان تشتركوا بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، وتفعلوا كمان جرس التنبيهات لحتى يصير يوصلكم مني كل جديد انا عم بنزله. وما تنسوا كمان تعملوا لي mention على حساباتي بالتيك توك وبالانستغرام على اي فيديو بتحبوا اعمل عليه reaction. وسلام.